السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة من أجدد وأجمل وأسهل غرز الكروشيه للشتاء السنة دي. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية النهاردة لغرزتنا بيكون من مضاعفات رقم 6، ولا بنزود حاجة ولا بنقلل حاجة، هو 6 بس، يعني نضاعف 6 6 6 6 لغاية ما نوصل للعدد أو المقاس اللي احنا حابينه. نقدر نشتغل بغرزتنا النهاردة، أي حاجة ممكن تحب تشغليها بغرزتنا النهاردة تنفع. نقدر ندخلها في المفروشات، تعملي بطانية بيبي أو مفرش سرير، أو ستارة أو مفرش للسفرة. تقدري تدخليها في الملابس، تعملي منها بلوزة، بلوفر، كارديجان، طاقية، شنطة، كوفية، شال مستطيل، زي ما انت حابة. غرزتنا النهاردة نقدر نشغل بيها حاجات كتير جدا. نقدر نشغلها بلون واحد وممكن نشغلها بأكتر من لون، يعني لونين أو 3 أو أكثر زي ما احنا حابين برضه. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك، ده خيط بولو مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. أول حاجة ببتدي أعملها بسيب مسافة من الخيط وألف الخيط حلقة على لوا. بدخل بالإبرة داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي أكون مجموعة من السلاسل مضاعفات رقم 6، بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6. أرجع تاني وأكرر. لغاية ما بوصل للتكرار اللي أنا حباه أو مقاس السلاسل اللي أنا حباه. 1 2 3 4 5 6. هسيب من الست سلاسل، من السلاسل اللي احنا اشتغلناهم دول زي ما احنا شايفين 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح لسلسلة رقم 4 وابتدي اشتغل أول عمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، معنى إني بلف الخيط على الإبرة مرة واحدة. أصبح معانا حلقتين، بنسيب 1 2 3 وبروح للحلقة السلسلة رقم 4 في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من 2، يتبقوا 2 بلف الخيط وأخرج منه. كده بعتبر نفسي اشتغلت أول عمود بلفة بالسلاسل اللي سبتها، وتاني عمود بلفة اشتغلناه مع بعض هكمل كمان. ده 1 2 3 4. في بداية السطر اشتغلت 4 عمود بلفة، وفي نهاية السطر كمان بيكون عندي 4 عمود بلفة. أما في المنتصف بيكون عندي اشتغل 1 2 سلسلة وهلف الخيط على الإبرة. هسيب تحت السلسلتين سلسلتين أو فراغين، وأروح بعد كده لأربع فراغات جاية أشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. وأكرر تاني 2 سلسلة، 1 2، بسيب مكانهم فراغين من تحت وابتدي اروح اكرر 4 عمود بلفة لغاية ما بوصل للنهاية. بكمل بنفس الطريقة، سلسلتين 4 عمود، سلسلتين 4 عمود، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخدت سلسلتين، بعد من تحت ده اخر فراغ اشتغلته، وهعد من بعد منه 1 2، وبعد كده هروح للاربع سلاسل الاخيرة وابتدي اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. 1 2 3 سلسلة، وبكمل بنفس اللون، بلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، تاني فراغ بروح اشتغل فوقيه عمود، عمود في الفراغ اللي بعده، واكرر السطر اللي فات كله. عفوا. فوق الاربعة عمود اشتغلت 4 عمود فوق السلسلتين، 1 2 سلسلة. هسيب السلسلتين واروح للاربعة عمود، بشتغل 4 عمود بلفة فوقيهم، وكل السطر هو تكرار للسطر رقم 1. 4 عمود سلسلتين، 4 عمود سلسلتين، وهكذا حتى نهاية السطر. في نهاية السطر طبعا بيكون عندي آخر حاجة بشتغلها هي 4 عمود بلفة. بكمل بنفس الطريقة، وفي آخر عمود من الأربعة هرجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين أنا اشتغلت كده آخر عمودين، فاضل لي 2 كمان. ده 1، ده رقم 3 كده، 1 2 3. رقم 4 هيكون في آخر سلسلة ارتفاع. بدخل
هنا معايا 3 حلقات من العمود، بلف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هسيب الخيط دوت وابتدي اجيب اللون الجديد واعمل عقدة بداية واسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. في المرحلة دي ببتدي ارتفاع 1 2 3 4 5 سلسلة والف شغلي الناحية التانية. هبتدي يا بنات مش هشتغل على الاربع اعمدة خالص، هبتدي اشتغل هلف الخيط على الابرة، بشتغل بالعمود بلفة، هشتغل فيهم فوق السلاسل دي بس مش فوق السلاسل اللي فوق عندي هنا، هشتغل في السلاسل اللي تحت. يعني انا بشتغل على الاتنين دول مع بعض. ازاي كده؟ انا مش بدخل من تحت دي، لا انا بدخل من تحت السلاسل اللي عندي في الدور الاول او السطر الاول، بدخل اسحب الخيط واخرج واكمل العمود عادي 1 وبشتغل 4 عمود بلفة زي ما بشتغل كل مجموعة من المجموعات بتاعتنا الاربعة. 2 3 4 كده اشتغلت 4 عمود. هشتغل 1 2 سلسلة، هلف الخيط على الابرة، بسيب الاربع عمود اللي تحت وباجي عند السلاسل الاتنين دول ودول، بنزل من تحت السلاسل اللي في الدور الاول، اشتغل 4 عمود 1 2 3 4 1 2 سلسلة، وبكرر السطر كله بنفس الطريقة، بسيب تحت السلسلتين الأعمدة الأربعة وأشتغل على السلاسل اللي في السطر الأول 4 أعمدة ساقطة 2 3 4 1 2 وبروح أشتغل آخر 4 أعمدة على السلاسل. 2 3 4 1 2 سلسلة، وهلف الخيط على الإبرة وفي ثالث سلسلة ارتفاع عندي هنا اهي بدخل وبشغل عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الله اكبر، الله اعظم، والعزة يدوم من الله. هفصل بس للصلاة يا بنات ونرجع نكمل مع بعض تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بالشكل دوت كده اشتغلنا اخر عمود كان في السطر اللي فات. السطر اللي جاي برتفاع 1 2 3 وكمان سلسلتين بعديهم يبقى 4 5، بلف شغلي الناحية التانية واروح فوق الاربعة عمود واشتغل 4 عمود زيهم 1 2 3 4 سلسلتين 1 2 هسيب السلسلتين واروح للأربعة عمود وكمان 4 عمود وبكرر سلسلتين 4 عمود سلسلتين 4 عمود سلسلتين 4 عمود، في النهاية بشتغل سلسلتين وعمود بلفة 1. هكمل لغاية ما اوصل لاخر السطر وبعد كده ارجع لكم نكمل السطور اللي جاية مع بعض. زي ما احنا شايفين بنكون كملنا السطر كله بالشكل ده. برتفع سلسلتين بعد اخر 4 عمود والف الخيط على الابرة، بسيب سلسلتين وفي رقم 3 سلسلة رقم 3 من هنا او 3 من تحت، هي نفس العدد. اشتغل عمود وابتدي اغير اللون تاني للون الاول، الف الخيط واسحب من حلقتين، هسيب الاحمر هنا برجع له تاني بعد سطرين واسحب اللون البينك من عندي من الحلقتين اللي عندي على الابرة. برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، وهبتدي زي ما احنا شايفين هنا انا عندي هلف الخيط على الابرة لاني هشتغل عمود. عندي هنا السلاسل بتكون في بداية السطر، بشتغل عند السلاسل دي لكن طبعا مش في الصف الاول، لا في السطر اللي قبله. هنزل اشتغل، انا كده اشتغلت عمود. احنا دايما بنشتغل في بداية السطر، بكرر السطر الاول والتاني تاني. عندي هنا 1 2 3 4 يعني ببتدي باربعة عمود كده اشتغلنا اولهم. هنزل بقى اشتغل هنا 3 عمود 2، بعتبر طبعا ده رقم 1 3 4 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. يبقى كان اول سطر عندي فين يا بنات؟ هو اول عمود عندي في السطر فين؟ هو اول 3 سلاسل ارتفعتهم. هاخد سلسلتين 1 2
وهروح فين؟ بسيب الاربع اعمدة وبروح للسلاسل، بنزل للسلاسل اللي تحت، يعني مش بشتغل من فوق اللي فوق، لا بشتغل من تحت اللي تحتها على طول. اشتغل 4 عمود في نفس الفراغ، 1 2 3 4. زي ما احنا شايفين هتبتدي طبعا شكل غرزتنا يوضح ويبان، بتشبه غرزة الجراني، بس طبعا مع اختلاف الشكل ومع اختلاف كمان طريقة تكوين الغرزة وعدد السطور بتاعتنا. سلسلتين، 1 2، بسيب الاربع اعمدة وهكذا بشتغل فوق كل سلسلتين، بس السلاسل اللي تحت يا بنات 4 عمود بلفة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. نهاية السطر فوق السلاسل بنشتغل الاربعة عمود بلفة كده. عندي 1 2 3 4، 1 2 عفوا، وبروح هنا عند السلاسل اشتغل 1 2 3 4، 1 2 سلسلة، وبروح بقى هنا عندي بشتغل ايه، 1 2 3، واخر سلسلة عندي هنا اهو عشان بس اثبت المكان ده 4. السطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر اللي احنا اشتغلناه ده دلوقتي. برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، والف في شغلي واشتغل فوق كل عمود يقابلني. انا كده اشتغلت فوق اول فراغ، بروح لتاني فراغ واشتغل عمود عمود عمود، فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلتين سلسلتين زيهم، وبفضل اكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل غرزتنا، غرزة جديدة جميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، ما فيهاش اي صعوبة، واتمنى يا رب ما يكونش فيها صعوبة بالنسبة لكم، واكون قدرت اوصلها بطريقة لطيفة وتكون سهلة عليكم ان شاء الله. اتمنى يكون فيديو النهاردة سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. بنكرر غرزتنا لغاية ما نوصل للنهاية. هم السطور اللي بنكررهم 1 2 3 4، 1 2 3 4، وهكذا لغاية ما توصلي لنهاية الشغل بتاعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.